بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحقيقة أشكر مؤسسة إحياء اللغة العربية على توفير هذه الفرصة الثمينة، وأشكرها أيضا على دار الترجمة، إنشاء دار الترجمة إن كانت قد أنشأت، وأشكرها أيضا إن كانت لم تنشئها وإنما أثارت فكرتها في الجميع ليحمل كل نصيبه من المسؤولية. على كل موضوع الترجمة أو موضوع دار الترجمة موضوع مهم جدا. نريد أن نعرف عنه المزيد والمزيد، نريد أن نعرف الخطوات التي قطعتموها في إنشاء دار الترجمة والخطوات الباقية وما تحتاجه حتى يستطيع كل واحد أن يقدم نوع الخدمة التي يستطيعها. هذا قبل الإنشاء وبعد الإنشاء أيضا إن شاء الله. أما بالنسبة لموضوع الترجمة فهو موضوع قديم وليس جديد، والأمم من سالف العصر والأوان قد أدركته. قبل الإسلام أدركوه في اليونان، فاليونان نقل عن المصريين القدامى عن طريق الترجمة، والرومان نقلوا عن اليونانيين، ثم في العصر الإسلامي كذلك أدركوا أهمية الترجمة وخطرها وشأنها، لأن الترجمة ليست فقط مجرد هواية أو مجرد غريزة بشرية ينقل منها إذا أعجب الإنسان شيء فيحاول نقله، بل هي وسيلة للتبادل المعرفي بين الأمم والشعوب لاكتساب القوة، لأن العلم قوة، والعلم ليس منحصرا في جهة دون جهة أو في بشر دون بشر، بل هو منتشر في الجميع. فلذلك حركة الترجمة كانت كوسيلة للتبادل العلمي والثقافي من أجل اكتساب القوة والنهوض كأمة على كل. والمسلمون أدركوا ذلك عبر التاريخ، واليوم نرى أن الترجمة لم تبقى منحصرة في أفراد، بل هي أصبحت فرعا كبيرا من فروع المعرفة، وتتبناها جامعات وكليات ولديها مناهج ومقررات وبرامج إلى آخره. والدول بأنفسها قد أسست في داخلها دورا للترجمة تنقل المعرفة من الأمم الأخرى. بالنسبة لنا بما أن موضوعنا خاص جدا وهو ما يتعلق بمؤلفات أو تراث علماء شبه القارة، فتراث علماء شبه القارة نحن بحاجة إلى ترجمته بلا شك، ولكن نحن نترجمه لا لتحسين صورتنا عند العرب بل لخدمة الإسلام والمسلمين. هذه الكلمة أقولها بصراحة، نحن لسنا في حاجة إلى أن يرضى عنا العرب حتى نقدم لهم جهدا. انظروا إلى علمائنا ماذا قدموا، أو حتى يحمل عني العربي فكرة صحيحة ليرضى عني بها. لا، الهدف من الترجمة هو تبادل المعرفة. لدينا معرفة مما لا شك فيه، وهذه المعرفة يحتاجها المسلمون كلهم. عدد المسلمين اليوم يزيد على مليارين، ونحن نحصرها في العرب وحدهم، والعرب هم ربع عدد المسلمين اليوم. هذه فكرة قاسية. المسلمون كلهم في شتى أنحاء الأرض يحتاجون إلى هذه العلوم، ونحن بحاجة إلى نقلها إليهم. وعندما نقول أننا بحاجة إلى نقلها إليهم وبحاجة أيضا إلى حفظ، لأننا نعتقد أن اللغة الأردية ليست لغة مؤهلة لحفظ العلم، لأنها تتغير بمرور الزمن. وإذا نقلنا هذا العلم إلى العربية فقد نقلناه إلى لغة خالدة يمكن أن تصونه للأجيال المستقبل إلى 200 سنة و300 سنة و1000 سنة في المستقبل و2000 سنة. هذه عقيدتي، ولا أريد أن أزيد أكثر من هذا. الموضوع يتطلب حديثا كبيرا، أن نحتاج إلى مترجمين وأعداد مترجمين ونحتاج إلى رسائل. هذا كله نبقيه عندما تتأسس دار الترجمة. وأشكركم على حسن الاستماع.